رصيدك، زد رصيدك. ابشرك. الحمد لله. يا مرحبا والله مزا، والله انها ابرك الساعات. الله يبارك فيك. والله انك غالي، الله جيت من يبارك غالي. فيك، يطول عمرك. يا مرحبا والله مسا. الله يجزاك خير. وانت هلوم تصب فنجان وتجدد فنجان. والله انك تستاهل طال عمرك. الله ذبايح يجزاك تستاهل خير. الله زين. اقرط اقرط طال عمرك اقرط. يا مرحبا والله مسهلا. الله يبارك. والله يا ابو محمد ان حقك اكبر من الشيء ذا اللي تشوفه، لكن اسمح لنا على قصور، وان حقك طال عمرك نبرك القعدان. الله يجزاك خير. لكن صل ويبارك على النبي. فيك. انت اللي صل على النبي، قل لا اله الا الله. خلنا نتكلم. قل لا اله الا الله. حق عشاك باتر عندي وفيه حاشي ما هو لك يا طويل العمر. اعذرني طال إن شاء عمرك الله انا نبرك. اسمعني زين يا ابو محمد. اسلم. انا والله تاخرت، وان طال عمرك جيتني متاخر، ولا عندي الا الشيء ذا، لكن بكره بجيب اطيب من الشيء ذا تشوف. الله يجزاك. ولا ما من ذي إلا كلافة. تمام. ما من كلافه، ما من كلافه، ما من كلافه. ما تم. من كلافة. تم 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 تم. هذا الراس. يا مرحبا اللهم وسهلا. سم سم يا مرحبا اللهم وسهلا. الله يبارك يا هلا. فيك. بسم الله بسم الله بسم الله. اقلط اقلط يا مرحبا اللهم وسهلا. اقلط اقلط اقلط. يا عمر وانا ضايق صدري يا عمر. وراه يا اخي كل شيء انطار يا عمر. يا رجال، دام النفط نازل الامور بخير، كل شيء تمام. ايه يا الله. الحين صح. شو الصوت؟ من أنت؟ من أنت؟ أنا الجوع، أنا الجوع اللي ممكن في يوم من الأيام يكون مستقبلك ومستقبل عيالك. أعوذ بالله منك، أعوذ بالله منك، أعوذ بالله من التبذير، أعوذ بالله من التقصير، أعوذ بالله من الخطأ، أعوذ بالله من الشيطان اللي يدفعكم للتبذير والإسراف. ما من تبذير، كله يروح للجمعية. ما من تبذير. ما لنا شيء يروح للجمعية إلا 5%، أما 95% من فائض طعامكم أنتم كله يروح للمكبات. تعزم على طلي وضيفك واحد، ثم تقول بدق على الجمعية. الجمعية ما راح تاخذ منك إلا 5% بس، وهذا اللي تقدر عليه في المملكة العربية السعودية. و95 بالمكبات، 50 طن من الفواكه يوميا ترمى في المملكة العربية السعودية، لأنكم أنتم مسوين فيها جزلين العطاء. وينكم عن محمد عليه الصلاة والسلام؟ كان يعزم وكان أكرم العرب وأكرم من خلق الله سبحانه وتعالى، ما كان يبذر تبذيركم. خافوا على أنفسكم، خافوا على عيالكم، لا يجيكم يوم من أسود تمنون فيها اللقمة ولا تحصلونها. اتقوا الله في أنفسكم وعيالكم. اي والله انك صادق. أنت. احنا مسويين؟ أنت واللي معك تراكم أنتم بريين. هم يبذرون بالأكل، أنتم تبذرون بالموية، وهي نعمة من رب العالمين. أنت ما تدري أنه بغسيلك للحوش هذا تقدر تنقذ حياة عائلة كاملة تموت شهريا في أفريقيا، وأنت كله بحجة الغبار. امسح إذا كنت ما تقوى، دبر لك حل بديل إذا كنت ما تقوى. أنت كل صبح تنظف أسنانك بالفرشة والمعجون وتخلي الحنفية شغالة، تدري كم من لتر يروح؟ رد علي. أنا الجوع اللي ممكن يكون مستقبلك ومستقبل عيالك. الله سبحانه وتعالى يسامح إلا من يكفر بنعمته، والتبذير كفر بالنعمة. اتق الله. 9 لترات من الموية بس وانت تنظف أسنانك. 9 لترات هذه تحيي طفل يموت يوميا لمدة شهر في أفريقيا. أنت وأنت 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 ليه تشغل لمبات بيتك 24 ساعة؟ ليه؟ هذا إسراف؟ هذا تبذير وإسراف وكفر بالنعمة. لك حاجة منها ولا هوى نفس؟ هوى نفس، هوى نفس، هوى نفس، هوى نفس. المبذرين إخوان مين؟ الشياطين. كم تدفع فاتورة كهرب بيتك يوميا أو شهريا؟ 2000، 3، 4. الفقير أولى بها. أنا الفقر اللي ممكن يكون مستقبلك ومستقبل عيالك في يوم من الأيام. اتق الله في نفسك. أعوذ بالله. اتق الله في نفسك. أعوذ بالله منك. اتق الله في نفسك، اتق الله في نفسك، اتق الله في نفسك. خاف على نفسك، خاف على عيالك. يا ناس، يا ناس، خافوا على أنفسكم، خافوا على عيالكم، أرجوكم. الله سبحانه وتعالى أعطاكم من كل خير خير، وأعطاكم من أعظم وأجل العطايا. تكبون في المكبات وأنتم تبتسمون، تنادون الجمعية ولا تجي لأنها ما تقدر، تكبون الخضار والفواكه، تغسلون أرضياتكم طول الوقت، تشغلون الإضاءات 24 ساعة بحجة ما عليه، وتصرفون مليارات الريالات شهريا وأنتم ما تحسون. شكرا يا الله على عطاياك، شكرا يا الله أن صبرت علينا، شكرا يا الله أن رزقتنا وأكرمتنا وأعطيتنا. نرجوك يا الله، نرجوك يا الله، نرجوك يا الله أن تغفر ذنبهم وتتجاوز عنهم وتعينهم على الإصلاح يا الله، فإننا وهم نجهل، وإن الفقر يا الله مر، وإن الفقر يا الله مر، وإن الفقر يا الله مر. فاصرفه عنا واصرفنا عنه، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. شكرا يا الله. بينك مو أكثر من رائع. اللي اللهم بعده. لك الحمد، اللهم الله يسعدك والله يوفقك، وشكرا للأبطال اللي ترى كانوا موجودين هنا وبردانين من الساعة ترى بردانين، من الساعة 8 هم موجودين ترى. فشكرا، وشكرا لأهاليهم، شكرا للناضج، الله يسعدهم، شكرا للناضج اللي ما قصر بعد فيه، شكرا وتركي الربيش، الله يوفقك. شكرا، شكرا فايز مدخلي، احمد داود، شكرا كلهم. انا ودي اخذ معهم لقاءات على انا توني بقول لك عبد المجيد تفضل مايك، خذ معهم لقاءات. تسلم. على السريع. قولوا لي بخواطركم وش تشوفون من مشاهد شكر النعمه ولا الاسراف بالنعمه بمدارسكم. حبيبي. طيب هم اثنين بس نبدا كذا. طيب سلم. شغال الحين. ايه اسلم. اول شيء عندي مقوله بقولها. إيه. من كان في نعمه الشكر ولم يشكر خرج منها ولم يشعر. يا سلام الله. يا الله. عندنا في المدرسة عندنا الأستاذ بندر سليطين، يعطيه العافية، مشكل فرقة مسميهم حفظ النعمة. يا سلام. هذول لا خلصت الفسحة يجون ياخذون أكياس يشيلون الخبز. والله ونعم، والله ونعم. بندر سليطين وسعد الحربي وكل المدرسين اللي عندنا. الله يبيض وجهك. تسلم ويسلم راسك، شكرا يا قلبي. سترحل ويبغى الأثر. اي والله. ان شاء الله انه باقي الله يبارك فيك. لا يعني من القريه، من القريه بعد عمر طويل، بعد 50 سنه. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يلا بسرعه بسرعه. اسمي عبد العزيز بني علي. ونعم. ما عليك زود. ونعم. طبعا انا دائما كل يوم اشوف الاولاد في الفسحه يرمون الاكل، ياكلون نصه ويرمونه. والصراحة هذا الشيء يضايقني. يعني ممكن بهذا الأكل اللي أنت رميته تنقذ عائلة. يا يا سلام. سلام، الله يبيضك. يا سلام. شكراً يا قلبي. ما شاء الله. هذا جو عندك. ما شاء الله. أغنية قصة توفى. وائل الخواجي. ارتداد المجد. خلينا نكمل الوقت. دائما ذكرتني بوائل الخواجي وامسي عليه بنور الصبح. الله يمسيه بالنور والطيب، يستاهل. اسلم. اقل شيء كل الاكل اللي معك بس. اي والله. يا الله. وشكرا يا الله، يا حبي لك. اسمع. كل اكلك اللي عندك. يا هذا الشيء. نعم. طيب. نايف الحارث. والله. نايف الحارثي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليك السلام. اسمك؟ السلام. عبد العزيز. نعم. عبد العزيز بشير. نعم. عليك سعد. اسلم. تشوف عندكم المدرسة ناس يبذرون بالنعمه، يجدعون. معليش، انا يوم اني صغير كنت اشوفهم يدعسون الفشار عشان يطلع صوت. الحين موجود البوفك عندكم ولا ما عندكم؟ ما انقرضوا؟ للاسف. ما انقرضوا؟ بالله ايش رايك فيهم؟ اللي يجدعون الفشار يدعسونه. هذا حرام، او اهلك بالبيت يقولون لك انه هذا شيء حرام وعيب وما يصلح. شكرا يا الله قل. وشكرا لاهلك اللي ربوك. شكرا لاهلك اللي ربوك. عطى المايك حبيبي. سعود السفياني. نعم. بقول قصيدة بس عن قول حبيبي، تفضل. طفل يعاني قسوة الحرمان. يا سلام. يشكو الذي يلقاه للرحمن. يا سلام. قد مات والده وماتت أمه، والأهل قد ساروا بلا أوطان. أمسى يتيما تائها ومشردا، طفل بلا دار ولا عنوان، يمشي على ذاك الرصيف مرددا: يا موطني عذرا لكل هوان، لن نلقى بعدك يا دمشق لروحنا سكنا، أضعنا اليوم كل أمان. وأتى الشتاء على الصغير بقسوة، برد وجوع فيه يجتمعان، الجوع يقرصه بكل قساوة، والبرد آت مثلما العدوان، متوسدا صندوقه في رقة، فلعله يعطيه بعض الحنان. الله الله الله. الله يبدع. الله يجزاك خير يا بطل. لقاء جميل جميل. بدخل. لقاء جميل. باقي دقيقة، باقي دقيقة عشان يطلعوه. لقاءك جميل. بيض الله يا جميل. ونعم. خالد البشيري. خالد البشير. ونعم. بشير. نعم. ما شاء الله ما شاء الله. انا كل يوم اشوف في المدرسة ناس يوطون النعمة وكل شيء، وانا اقوم اشيلهم واحطهم بيض الله فوق اي شيء. بس خلوه بعد ما يخلص الاخير. بيض الله وجهك لانك كفو. اسلم اسلم. عشان اي احد، يعني كثير من الناس برا يحتاجونه ولا يحتاجون شيء يدخلون فيه ينامون شيء. يا الله يا الله، جزاك الله خير يا قلبي. تسلم. شكرا لك. اسمي خالد الحارثي. نعم. معلك زود. ونعم. قال صوت السلام.